غلط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شلون ان شاء الله زين وياكم. ايفر مجيب لكم مقطع جديد حبايبي. اليوم مقطعنا حيكون جدا ممتع مختلف تماما. اليوم مقطعنا انا وديجراي، تحدي الاسلحة، تحدي اصوات الاسلحة، تحدي جدا جميل. ما راح احرق عليكم هواية، ما راح اقول لكم صار ما صار، بس تحدي كلش حلو وكلش يضحك وممتع. فاتمنى توصلون هذا المقطع 100,000 لايك. اذا تقدرون يا جيش الفرعون الاساطير كل واحد يشوف المقطع يخلي لايك، يزرقنا بلايك، اشتركوا بالقناة اذا مشتركين. تهمنا يا شباب. بس طلب اخير، راح اسوي حلقة مال اسالني ان شاء الله، فالاسئلة راح اخذها منكم بالانستغرام. فهذا الانستغرام مالتي ضيفوني هناك، وعلى اخر بوست تلقوه منشور، على اخر صوره منشوره روحوا اكتبوا اسئلتكم هناك حتى اجاوبكم عليها ان شاء الله بالمقطع الجاي. احبكم، خليكم المقطع. اوكي ديجراي، قل لي جاهز لو لا؟ دقيقة انطلق. هاي شربت مشروب طاقه ولا شنو؟ مشروب طاقة ملك علاقة. طبعا ديجراي اريد تشوفني خبرتك ببجي، انت مو تقول اني ببجاوي وتشمر وهاي. طبعا اليوم عندنا تحدي الاسلحه، تحدي اصوات الاسلحه. انا وديجراي راح يصير بالضبط انه انا راح افوت تدريب، وديجراي دا يسمع الصوت، راح ارمي بسلاح واقول له ديجراي شنو هذا الصوت او شنو هذا السلاح. عنده محاولتين، اذا جاب المحاولتين غلط فتنحسب نقطه اليه، واذا هو فاز وعرف السلاح فتنحسب نقطه اليه، وبالاخير اللي يشوف منو نقاطه صارت اكثر. وانتم فهمت الفكره بعد وحتفهموا بالمقطع اكثر. بس شنو لازم هذا المقطع نوصل 100,000 لايك حبايبي، تمام؟ نوصل طبعا. اي طبعا ايزي. اوكي ديجراي جاهز؟ جاهز. يلا خلينا نفوت تدريب. بسم الله. بدي اسمع اصوات حاليا كل شيء. اي هو يسمع بس ما يشوف طبعا. بس شنو خوفك منه يطلب لك واحد شايل بي كيس ودا يتمرن؟ ايش راح اختار لك سلاح؟ يعني سلاح ما موجود باللعبه، نزلت جديد اصلا. لازم اعرف بالانجليزي يعني مثلا عندك مثلا شوت جنات انطيك نوعيه من انواع والمسدسات. هم انطيك ابو التفله اوكي بسم الله. شرفكم يا ولد، شرفكم. خلينا نختار اسلحه. هاي ضرب شرفك. اسلحه يعني نستخدمهن يعني مو طبعا اسلحه كنت تستخدمهن هيك كل يوم. أي. هذا واحد اوكي. زين. وهذا واحد. اختاريت سلاحين. زين نبلش باول سلاح. جاهز؟ يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب ما يعرفك. اضرب لك طلقه. يلا عندك محاولتين. يلا سهله. شنو؟ شتقن ابو الطلقتين اللي بالصحراء. كان ديجراي ولك. هاي نقطة ديجراي. اوكي اول سلاح نقطة الديجراي، هذا فاز باول سلاح ديجراي. ثاني سلاح عاد مستحيل. بسم الله. 1 2 3. اضرب مرة لخ. مو غير لازم تقول ما عندنا محاولتين انا حبيبي. سلار غلط، اول واحدة غلط. الحمد لله. انا انطيتك هيك على مود بس اضرب. كيوبي زت غلط. شوف انت فهمت انا شنو كنت تريد. هو مو كيوبي زت، كيوبيو. هسه شنو واحد كل النقاط واحد كل. اوكي هذا واحد. المشكلة كلهم بينات. اوكي يلا خلينا نجرب هذا. يلا فضها عاد حبيبي. جاهز انت؟ جاهز. 1 2 3. هو الماجنوم يعني المسدس مال ابو شاب كاتب. مسدس ابو بكره؟ اي هذا الطلقات مال اي كي. اي صحيح؟ طبعا. دقيقة شلون عرفته؟ ما تقول لي شلون عرفته؟ تعدي صار صعب شوف، صار صعب. اوكي 2-1. حاب خبريتك ولا؟ زين. لك عم بحكي معك. لا بحكي معك ولا ما يفيد حبي. يلا جاهز؟ يلا جاهز. عندنا السلاح الرابع. 1 2 3. يلا ديجراي بس التاخر. سهله. شنو؟ شتقن ابو الخمس طلقات بكاتم. 3-1. انا اسطوره ما تقدر تهزمني. ترى
انت اسطوره، هذا السلاح راح يجي مستحيل تعرفه. اعرفه مستحيل بتاريخ الحياه راح تعرفه. باوع قبل لا تختاره. اي لا ما يحتاج. 1 2 3. بيتحول شيء زي السبب. باوع مسدس. اوكي المسدس هذا اللي يضرب تفله الديجل. الديجل غلط، مو ديجل. اي هاي واحده راحت منك، بغت ثانيه. باوع اي اضرب طلقه ثالثه. هنا ممنوع. عرفت شنو هو؟ يمكن اسمه فان، يمكن صحيح؟ هو غلط. وشنو لا ليش سكتت؟ دا احسك كذب. انا اعتبرها خساره. اللي قلت لي فان، شنو فان؟ انا اقول لك اسمه، انت قلت لك فان، انا اوكي اعتبرها خساره، اعتبرها. بس السلاح هو بالصحراء. غلط. لا حتى اسمه مو فان. 3-2. لا تضحك ايش اضربك بالقلاص. لا والله صعبه المشكله الاسلحه كلها معروفه. ايفر كلنا نعرفه ايفر. ما يفيد. هسه راح اجيب لك تشكيله قويه هالمره. شوف تشكيله قويه جدا. ممنوع تحط لك كواتم وهاي السوالف. انت مو لين خسران. هسه 3-2. السلاح اللي بعده شفتوه انتم شباب. 1 2 3. اضرب طلقه. ما يصير. يا رب عرفته. شنو هو؟ الميني. محاولة لا دقيقة ابدا دقيقة وينكم ميني يضرب هيك؟ محاولة ثانية. يلا اضرب طلقة يلا. هات لك محاولة واحدة بس، لازم تعرفها. هدهجى لك الحروف باوع. SLR. غلط. لا مسدس. مسدس شرف والله. اوكي 3 كل شباب، 3 كل. حلو، هاي النقطة لازم اخذها، اللي مستحيل راح اخذها. تشوفون انتم السلاح شباب. 1 2 3. لا حبيبي ترى هو سلاح شنو رش لو شنو؟ لا انا سامعك صوت الطلقة. اي قل لي اسمه. تومي جان. 4-3. انت لا بالك خصن الاسلحه، ترى ضام لك فشي يعني للتاريخ يسموه. ضام للام والكاف. لا اصبر. كلنا نعرفه. 1 2 3. دقيقة. شنو؟ يوم بيع عليه كاتم. غلط، طلقة ثانية. الكيو بي زيت اللي قلت لك عليه بالبداية. غلط. غلط، تعرف ليش؟ هذا يا سلاح. والثلجي. 4 كل. 4 كل. يا رب ما يعرفه. تشوفوا السلاح شباب قدامكم. 1 2 3. شنو هو؟ شرفك طلقة واحدة بشرفك ثانية. وخر الكاتم واضرب. انا حق المسدس يلا وخر الكاتم واضرب. بعد لك وحده. SLR. صحيح. ما يصير اشوف الكاتم والله غش والله. 5-4. هذا السلاح مستحيل راح تعرفه. تمام. 1 2 3 بدون حجج. هايبر علمنا. اعلمك؟ ايه نوع من انواع المسدسات. هايبر طبعا هو نوع من انواع المسدسات. هاي غلط. اول وحده غلط، راحت منك غلط. يا حيوان. راحت محاولة. تمام. SKS. غلط. لا شرفك. لا صحيح. يلا 1 2 3. هو نوع من انواع المسدسات. اوكي. اللي يرمي رش. شنو يرمي رش؟ اللي يرمي اوتو. هسه سمعك صوته الحقيقي. يا ولد انت خبيث. انا فزت يعني. واذا عرفت يعني لا تغش.
والله العظيم ما داوش. لا تغش. يعني نكون وصلنا نهاية المقطع. لا تنسوا الاشتراك واللايك. وصلنا مقطع 200,000 لايك. مع السلامة. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn.